السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنتم على قناة الماستر سعيد الياسميني، قناة العائلية اللي فيها فوائد لكم والأفراد الأسرة ديالكم. بطبيعة الحال عشرات ديال الفيديوهات اللي كتجاوب على واحد من الأسئلة أو أكثر اللي ممكن تطرحوها على وليداتكم في الدراسة، أو المشاكل اللي كيعانيو منها وليداتكم أو اللي كتعانيوها نتوما مع الوليدات ديالكم في الدراسة وفي الحياة بصفة عامة. إذا كنتمنى من أنه كل واحد تيشوف الفيديو ديالنا يشجع القناة ديالنا باللايك أو بالتعليق أو بالبارطاج وتابونا كذلك، فهذا أمر مهم وتشجيع للعمل الجاد. أنا متأكد بأنه دايرين مجهود كبير مع وليداتكم فعلا، ويستحقون ذلك، وأنتم تستحقون أكثر من ذلك. بطبيعة الحال مجهودكم مع وليداتكم بغيتو يكون نتائجه تكون واضحة وظاهرة، وبطبيعة الحال الأدعية اللي كتقال لكم وتشوفوا وليداتكم كيف ما بغيتو أو أحسن من ذلك. هذا هو المجهود. علاش كديروه باش يكون وليداتكم كيف ما بغيتو أو أحسن من ذلك. إلا أنه واش حنا تنديرو المجهود الموازي للرغبة ديالنا أم لا؟ وفي بعض الأحيان كذلك كيكون الآباء والأمهات كيديروا مجهود كبير، لكن ماشي بالضرورة هو اللي خاص. بعض الخطرات ولدك ما محتاجش المراجعة مثلا، دروس الدعم، بل هو محتاج لحسن المعاملة ديالك ليه، أو محتاج لتغيير طرق التعامل معه. ولو كان جربتي تغيير طريقة التعامل لكانت النتائج ستكون أقوى وأحسن وأعظم وأجمل وأروع. لكنك جربتي طريقة واحدة أخرى ودائما تيبان لك بأن هناك خلل، هناك نقص، ولدك لم يحقق شيء. وهذا الشيء أنت كتستسلم وكتراجع وكتبقى تقول وأنا درت معاه. ملي كنكونوا تنهضروا مع الناس تيقول لك وانا درت معاه المستحيل، داك الشيء اللي بغا وفرتو ليه، وداك الشيء اللي كذا واللي كذا درتو ليه، ولكن ولدي هو ما قدرش يتغير. انا ما بقيتش قادره ولا ما بقيتش قادر ولا ما بقيتش عارف اشنو ندير مع ولدي. من طبيعه الحال تجريب الاشياء هو مبني على واحد الحاجه مهمه، هو مبني على انه يمكن ننجحوا يمكن نفشلوا، ولكن الاشياء المزيانه دائما واخا ما تنجحش في البدايه لابد وان تنجح يوما ما. بمعنى ان الولد ديالك او البنت ديالك يقدر يقاوم هذيك العمليه اللي بغيتي دير معاه او هذيك الوسيله اللي بغيتي تستخدم معاه، ولكن مع مرور الوقت كتاسس وكتاخذ وكترسخ وكتاخذ يعني المكانه ديالها في العلاقه بينك وبين ولدك. ما نطولش عليكم في هذا المجال هذا باش ندخل معكم التجربه اللي بغيت نقول لكم ديروا مع وليداتكم. انت بغيتي ولدك يقرا وبغيتي يستمر في القرايه وبغيتي يكون منخرط في الدراسه ديالو، حيت كاينين وليدات منسحبين من التعليم كيبغيوش يقراو، ما بقاتش عندهم الاستعداد والقدرة على أنهم يمشيو في القراية ديالهم مزيان. سبب ذلك ماشي هو القراية صعيبة، سبب ذلك هو أنهم اصطدموا بمعاملة سيئة في مكان ما، سواء داخل الأسرة أو داخل المدرسة أو الشارع أو في أي معاملة من المعاملات اللي خلاتهم يصطدموا ويوقفوا وياخذوا بلاصتهم القرار ديالهم، يقولوا بأن احنا لا نصلح لأن نكون متميزين أو نكون متميزين أو أن نكون مجدين ومجتهدين ولا أن نكون شيئا في هذا الواقع. فالولد ديالك إلا بغيتيه يكون داخل في العملية التعليمية ومنخرط فيها ويوصل نتائج، لابد من أن تعامله معاملة خاصة. هذه المعاملة الخاصة غادي نقول لك شنو هي. في الحالة إلا ولدك مثلا جاوب بالغلط على سؤال، وأنا كنقول حتى للأساتذة، مثلا دزتي ولقيتي ولدك تيحسب وتيقول 1+1=3، فانت هنا ما تقولش انت مالك واش تسطيتي، واش انت ما عندكش العقل، واش انت حماق، واش انت كسول، مالك مكلخ، مالك هذه كذا. هذا كلام كله يؤدي الى انه يدفع بوليداتنا انهم ينسحبوا من التعلم دون ان ندري. عند بالنا حنا تنقول لهم كلام مزيان، فلقيتي ولدك تيحسب 1+1 كيقول 3، فانت غادي تجي وتقول ليه ولدي او بنتي المهم اللي كان فيهم، غتقول له هاد اليد هادي شحال عندي فيها من ستيلو؟ يقول لك 1، تقول لي برافو 1 ممتاز.
وهاد اليد هادي شحال عندي فيها من ستيلو؟ غيقول لك واحد، تقول لي برافو. غتقول لي دابا هاد اليد فيها ستيلو وهاد اليد فيها ستيلو، الا جمعناهم هاد ستيلو مع هاد ستيلو شحال ولا عندي هنا من ستيلو ولدي؟ غيحسبهم هو، كون على يقين، غيقول واحد جوج، اذا شحال عندي من ستيلو ولدي؟ غيقول لك جوج. برافو، عندي جوج ستيلوات ماشي ثلاثه. اذا واحد الا زدنا على واحد كيعطينا جوج اولدي، كيعطينا جوج. برافو، ماشي ثلاثه. تقدر تجرب مع اكثر باش تعمم. تقول له هاد اليد شحال عندي فيها من قصه؟ غيقول لك قصه وحده. وتقول له هاد اليد شحال عندي فيها من قصه؟ غيقول لك قصه وحده. تقول لي برافو. اذا الا شدينا هاد القصه وزدناها على هاد القصه شحال ولات عندنا من قصه ولدي؟ غيولي يقول لك عندنا واحد جوج، عندنا جوج ديال القصص. برافو، واحد زائد واحد تساوي جوج، ما تساويش ثلاثه. اذا واحد زائد واحد شحال تساوي؟ جوج. برافو، ممتاز. شنو العبره من هذا التمرين؟ العبره منه هو ان الولد ديالك ولا تيفهم بانه واخا تيغلط كيتعلم، لانه يتعلم من الخطا. كل بني ادم خطاء وخير الخطائين التوابون. والانسان هو اللي يتعلم من الخطا ديالو. الا علمتي لولدك ودخلتيه له بالفعل ماشي غير بالقول، بالفعل، بانه خطا، وعلمتيه من الخطا ديالو، ما تيترددش في انه يجاوب ولو يكون عنده الخطا. اذا الا ساعدتي ولدك وصححتي له الخطا بطريقه لبقه دون قمع، ولدك تيقول واخا نغلط غادي نتعلم. اذا كيولي يستعمل الغلط ديالو كوسيله للتعلم، وهذا هو الاساسي في الحياه. لكن تخيل معايا تقمعوا، واش انت مكلخ، واش انت ما قاريش، واش واحد زائد واحد ما عرفتيش تحسبها، واش انت هبيل، واش انت كذا. غيحس دير بحال هكا وغيقول بانه يمكن جميع الكلام ديالي غير صحيح، يمكن نقول كلام اخر نقدر نسمع اكثر من هذه الهضره، يمكن انني نجاوب على سؤال ونتعرض لتنمر خطير ونتعرض للكلام اللي يسيء ليا. اذا خير الناس والسكات حسن، وكيسكت مدى الحياه. بالتالي فيما كانت شي حاله تعلم ما تيحضرش فيها. حتى في المدرسه واخا كيكون جالس في الدرس لا يحضر لا يشارك، تيبيعيطوا لك ولدك ما تيشاركش في القسم، ولدك ما تيجاوبش. ولدك تتسول تيقول لك الجواب صحيح هو عنده في فمه، كتقول ولدي جاوب عنده في فمه، ولكن السي سعيد ما عرفتوش علاش ما قدرش يقول لانه تقمع نهار اللي جاوب غلط. اذا ساعدوا وليداتكم على انه واخا يكون غلط نعلموا من الخطا ديالو. من الخطا يتعلم الانسان، والخطا انساني. بالتالي علاش ما نستغلوش هاد الطاقه وهاد القوه ديال الخطا في الانسان باش ان ولدك يتعلم ويكون في الحياه ديالو الدراسيه قوي. كثير من الوليدات، باش نختم، كثير من الوليدات كيعانيوا من هذا المشكل، ونحن لا ندري باننا نسيء الصنع في وليداتنا بالتصرفات ديالنا. غيروا التصرفات ديالكم وتغيروا وليداتكم، ما تحتاجوش بزاف ديال الاشياء. هذه وسيله اولى واساسيه. في حلقه اولى غادي درت معكم كيفاش ممكن نتعامل مع وليداتنا باش نعلمهم من الخطا. حلقات اخرى ساعلمكم ونتعاون في تعلم اشياء اخرى جديده، تقنيات ومهارات اساسيه باش اننا نتعاملوا مع وليداتنا، باش نطوروا الاداء ديالهم كاباء وكاولياء امور، باش نشوفوهم في المراتب اللي بغينا واحسن من ذلك بكثير. قناتنا محتاجه لكم، ومحتاجه للدعم ديالكم، ومحتاجه يعني انكم تدفعوا بها الامام باش انها توصل لاكبر عدد من الناس. بارطاجيو هذا الفيديو، ديروا لايكات، ديروا التعليقات ديالكم، ديروا المواضيع اللي كتطلبوا انني نتكلم فيها والاسئله اللي ممكن تطرحوا لي باش نجاوبكم عليها ان شاء الله تعالى. تحياتي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.